السلام عليكم مرة أخرى. بعد ما شفنا الفراكسيون سامبل لا فورم ديال الانتيغرال ديال a sur x موان a بويسونس ان، دابا نشوفو لا فورم الاخرى ديال لي زيلمون سامبل اللي كتكتب على الشكل التالي. لازم تكتب على هذا الشكل هذا، نتمنى انه كيبان لكم مزيان. كتكتب على هذا الشكل هذا ديال bx plus c sur x au carré plus bx plus c. هذه ماجيسكول الدراري وهذه مينيسكول دي دو اكس. غادي نحاولوا اننا نشوفوا كيفاش نحسبوا هاد الانتيغرال. فهو صعيب شويه، ما صعيبش، ولكن ان شاء الله غادي بعد ما تفرجوا في هاد الفيديو يجيكم ساهل. الوغ شنو هي بروميير ايطاب اللي كنديرو هنايا؟ بروميير ايطاب كنحاولوا اننا نربطوا هادي بدلاله هادي. لو ديغيفي ديال هادي شنو هو؟ لو ديغيفي الدراري ديال هادي بعدا نكتبو بي اكس بلس سي. نحاولو نردوها بلو ديغيفي ديالها. شنو هو لو ديغيفي ديال هادي؟ هي دو. شنو هو لو ديغيفي ديال هادي الدراري؟ هي دو اكس، هي دو اكس بلس بي. عندنا دو اكس بلس بي. الوغ باش نردو هادي بدلاله هادي ولا كيتساويو، شنو عندنا هنا؟ بي اكس وعندنا هنا دو اكس. الوغ غادي نضربو في بي ونقسمو على جوج. الا ضربنا في بي وقسمنا على جوج غتولي عندنا هنا بي اكس زائد سي ناقص هاد بي على جوج في هادي عطاتنا هي بي اكس. هانتوما الدراري الا ضربنا هادي في هادي كتعطينا بي اكس، ولكن الا ضربنا في هادي كتعطينا بي بي سور دو. ولا عندنا هنا شي بي بي سور دو. الوغ شنو غادي نديرو في هاد اللقطة؟ باش نمشي هاديك بي بي سور دو غادي نقصو بي بي سور دو باش تمشي هاديك مع هاديك وتعطينا هادي. الوغ الا مشينا نشرنا هادي وحسبناها تعطينا هادي. الوغ شنو درنا دابا؟ حددنا هادي. الوغ بعد ما حددنا هادي، هاد الكتاب هادي نحاولو نكتبوه هنايا. شنو تولي عندنا لانتيغرال؟ كيفاش تولي عندنا على هاد الشكل؟ بي سور دو ديال دو اكس بلس بي بلس سي موان بي سور دو. هادشي كامل الدراري سور اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي دو اكس. هاد بي و سي راه لي كوفيسيون راه حددناهم في الحلقة اللي قبل، ماشي اللي قبل هادي، اللي قبل هادي هما راه حددناهم. كيفاش الطريقة كيفاش نحددهم؟ فهما عبارة عن نومبر غيال، أعداد حقيقية باينين. الو ابخي شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولو اننا نبارطاجيو هاد لانتيغرال على هادي وعلى هادي. فكما كتشوفو دابا غادي يولي عندنا لانتيغرال ديال بي سور دو ديال دو اكس بلس بي سور اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي دو اكس. بارطاجينا مع الاولى. دابا نحاولو نبارطاجيوها مع هاد الترم الثاني اللي هو يولي عندنا سي موان بي سور دو سور اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي دو اكس. واش نحاولو هنايا نديرو الدراري؟ نحاولو اننا هاد بي على جوج نحاولو نخرجوها فيها كونستونت، هي بي سور دو الانتيغرال ديال دو اكس بلس بي سور اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي دو اكس بلس. غنحاولو هذا فهو عبارة عن كونستونت نومبر غيال، هذا كامل فهو واحد العدد. الو غادي نخرجوه اللي هو سي موان بي فوا بي سور دو الانتيغرال ديال دي دو اكس في واحد ديال دي دو اكس سور اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. كما كتلاحظوا هنا عندنا دو انتيغرال اللي هو هذا هو الاول وهذا الثاني. الو غنحاولو اننا نسميو هذا اي واحد وهذا نسميوه اي دو. الوغ بعد ما سمينا هذا اي واحد وهذا اي دو غادي نمشي نحسبو اي واحد. هو الاول. الوغ شنو عندنا؟ اي واحد شحال كيساوي؟ هو دو اكس بلس بي سور اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. الوغ هاد التيرم هذا غادي نحاولو نرجعو ليه في الاخر. الوغ الدراري هنايا الا مشينا درنا الاستحقاق لهادي تعطينا هادي. واش كنعرفو حنا؟
كنعرفو بأن اي سيغ اي بخيم سيغ اي شناهي البريميتيف ديالها؟ هي لان ديال لا فالور ابسولو ديال اي بليس واحد كونستانت سي. نتمنى انه كيبان مزيان صافي مزيان. الوغ ابخي شنو غادي نديرو هنايا؟ غادي يولي عندنا فهادي ديريكتومون راه باينه تولي عندنا هي لان ديال اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. الدراري هنايا ردوا البال، هادي الدالة ديالها صغار من زيرو. واش كنعرفو حنا؟ غتقولي علاش هنا ما درناش لا فالور ابسولولي؟ غنقول لك علاش. اسيدي ما درناش لا فالور ابسولولي هنا، كاين عندنا دلتا صغار من صفر. واش كنعرفو حنا شحال دلتا اللي كان صغار من صفر؟ فان اشاره هذيك البولينوم فهي اشاره ا، وعندنا هنا ا ايتيكال ان، الوغ فهي موجبه على ار كامل. الوغ الا كانت موجبه فلا درنا لا فالور ابسولي تبقى موجبه، الوغ حيدنا لا فالور ابسولي. الوغ دابا حسبنا اي ان، غادي ندير نمشيو دابا ل اي دو. بالنسبه ل اي دو شحال كيساوي اي دو الدراري؟ عندنا اي دو هو الانتيغرال ديال دي دو اكس سور اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. الوغ هنا الدراري اون فوا تشوفو شي انتيغرال على هاد الشكل هذا غادي تفكرو في هادي شنو هي اي بريم سور اي او كاري بلس ان. شنو هي البريميتيف الدراري ديال هادي؟ هي argument tangente ديال اي. هادي في البريميتيف. اون فوا تشوف انتيغرال على هاد الشكل هذا شنو غادي دير؟ غادي تفكر في هادي. الوغ غنحاولو ان هادي نردوها على هاد الشكل هذا. الوغ شنو كيبان لكم هنا؟ واحد لا عشان نحاولو نديرو لهادي نردوها على شكل تيرم اخر. الوغ شنو عندنا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. شنو يولي يساوي عندنا؟ تساوي عندنا هي اكس بلس بي، هاد بي سور دو او كاري بلس هاد سي، هادي بلس سي هاكا ناقص هاد بي او كاري سور جوج او كاري. جوج او كاري هي كاتر. الوغ هادي اللي عندنا هنا غادي نعوضوها بهادي. غنحاول ندير الورقه ونكمل هنايا. شنو قلنا يولي عندنا دابا الانتيغرال شنو غادي تكتب على كيفاش الشكل اللي يولي تكتب لنا على هاد الشكل هذا اللي هو الانتيغرال ديال دي دو اكس سور، راه شفنا في الورقه قبل ما نقلبوها اللي هو اكس موان بي سور دو او كاري بلس سي موان بي او كاري سور كاتر. الوغ اش نديرو لهاد الانتيغرال دابا؟ شنو قلنا حنا لو تيرم اللي بغينا نتوصلو ليه اللي هو اي بريم سور اي او كاري بلس ان سي ان ارغيومون طونجون ديال طونجون ديال اي. الوغ اش كتبان لنا هنايا الدراري؟ عندنا واحد. الوغ حنا خصنا نردو واحد. الوغ شنو نديرو في هاد الحالة؟ نعملو بهاد سي موان بي او كاري سور كاتر. الوغ شنو غادي يولي عندنا الانتيغرال؟ شنو سمينا هاد الانتيغرال اي دو؟ شنو غادي يولي عندنا؟ تولي عندنا دي دو اكس سور اش عندنا هنا؟ نعملو بسي موان بي او كاري سور كاتر باش تبقى لنا واحد هنا. الوغ غيولي عندنا هنا سي موان بي او كاري سور كاتر عامل. الا عملنا بهنا غادي نقسموه عليه تولي عندنا اكس موان بي سور دو او كاري على سي موان بي او كاري سور كاتر. الوغ بلس هنا غادي تبقى ان. الوغ فنكملو غنحاولو اننا هذا نخرجو. غادي يولي عندنا هنايا ان سور سي موان بي او كاري سور كاتر الانتيغرال ديال دي دو اكس. اش كتلاحظوا هنا الدراري؟ بغينا اي او كاري. واش هادي اي او كاري؟ لا. الوغ شنو نحاولوا نديرو لهذا الجذر ونضربو في او كاري بحال ما درنا والو. نديرو جذر مربع ونضربو في او كاري باش تبقى لنا عندنا او كاري في البسط و او كاري في المقام ونجمعوهم كاملين في او كاري باش تخرجنا على شكل اي او كاري. نتمنى انكم فهمتوها. غتولي عندنا هنايا انا نكتب باش تفهموها. تولي عندنا هنايا اكس موان بي سور دو سور جذر مربع سي موان بي او كاري سور كاتر كلشي او كاري بلس ان. الوغ شناهي الطريقه اللي غادي نديرو هنايا؟ فهي شونجمون دو فاريابل. غادي نديرو بان اي
شنو كيعطينا اي هو هذا اللي هي x moins b sur 2 sur racine de c moins b au carré sur 4. الوغ غادي نديرو دي دو شنو هو دي دو يا الدراري الشخص ديال اي غادي يعطينا هو دي دو اكس سور راسين دو سي موان بي او كاري سور 4. حددنا دي شنو قلنا في شونجمون دو فاريابل اللي ما تفرجش في الفيديو ديال شونجمون دو فاريابل رجع عاود تفرج فيه. كنديرو في الاولى تنديرو تغيير المتغير مورا كنحسبو الشعار ديالو تنبدلو لي بورون. دابا حنا عندنا ما عندناش لي بورون الوغ الا كان عندنا لي بورون كنبدلو نتا هما. الوغ شنو نديرو هنا شنو تولي عندنا دي اكس كتساوي يعني هنا دي دو اكس غتساوي هادي في هادي هادي في هادي كتعطينا هادي في هادي غتولي هي راسين دو سي موان بي او كاري سور 4 فوا دي دو اي. الوغ فغادي نعوضو في الانتيغرال ديالنا شنو غادي يولي اللي هو 1 سور سي موان بي او كاري سور 4 الانتيغرال ديال شنو هو دي دو اكس الدراري دي دو اكس هو جذر المربع سي موان بي او كاري سور 4 دي دو اي سور شنو عندنا هنايا شنو هي دي الدراري هادي هي اي اي وهادي هي اي الوغ غتولي عندنا هنا وعندنا هنا او كاري غتولي هي اي او كاري بلس 1. الوغ غادي نحاولو هنا نديرو ديك الجهة تولي عندنا هنايا راسين دو هذا نخرجو هاد الكونستون غادي يخرج بي او كاري سور 4 سور سي بي او كاري سور 4 لانتيغرال ديال دي دو اي سور اي او كاري بلس 1. هادي صافي راه عرفناها قلنا لكم قبيله هي الارقام طونجون دو اي. الوغ بالنسبه لهنايا عندنا الا درنا هادي جذر مربع ودرنا او كاري هادي الا درنا جذر مربع ودرنا او كاري بحال هادي جوج مرات الوغ غادي تسامبليفيا وحده من هادي وحده من هادي. شنو غادي يبقى عندنا غتبقى عندنا 1 سور راسين دو سي موان بي او كاري سور 4 ديال دي دو اي سور اي او كاري بلس 1. ابخي شنو غادي نديرو بلا تنجبد ورقه اخرى سمحوا لي هيا هنا فين وقفنا. ابخي شنو غادي نديرو غادي تولي عندنا كتساوي شنو غادي تولي كتساوي عندنا غادي تولي تتساوي هي 1 سور راسين ديال سي موان بي او كاري سور 4 فوا شنو قلنا الدراري هاد دي دو اي سور اي او كاري بلس 1 هي الارغيومون طونجون ديال اي. وشنو هي عندنا حنا اي شحال كتساوي قبل ما ندير شونجمون دو فاريابل تولي عندنا هي 1 سور راسين دو سي موان بي او كاري سور 4 ارغيومون طونجون ديال اي. شنو هو اي الدراري اي راه درناه قبل ما درنا في شونجمون دو فاريابل. ها هو اي شحال تيساوي هو اكس موان بي سور 2 سور راسين دو سي موان بي او كاري سور 4 بلس واحد كونستانت سي. احنا حددنا سميتو بريميتيف ديالها. الوغ فبالتالي في الاخر غادي تحاول انك غادي ترجع الاولى كاع غادي تعوض هذه اي ان حسبناها هي القيمه ديالها فغادي يبقى لك تعوض مباشر. الا عطوك لي بورن تحسبها هادي بالنسبه لاي ان تعوضها بالقيمه ديالها وهنا اي 2 غادي تعوضها هي بالقيمه ديالها اللي حسبناها هنا. فنتمنى انكم فهمتوها. ولكن باش نميتريزيو هاد الطريقه اللي درت معكم دابا هاد الفراكسيون سامبل نحاولوا نديرو ان اكزومبل. الوغ حنا ديما كنفهمو غير بلي زيكزومبل ولا بلي زيكزيرسيس. الوغ غنديرو بروميير اكزيرسيس ولا بروميير اكزومبل ديالنا الدراري اش تيقول نسميوه واحد جي ديال لانتيغرال ديال اكس موان زان. فهاد ليكزومبل بسيط سامبل اكس او كاري بلس اكس
راه مازال نخدم دابا، تنخدمو غير الكور. ابخي غادي نخدمو اكزيرسيس، كل بارتي درتها ليكم فيديو غادي نخدم اكزيرسيس ديالها ان شاء الله. بليس ان دي دو اكس. الوغ شنو هي بروميير ايطاب اللي قلتلكم كديرو؟ كتحاول انك ترضى لي بدلالات هادي. عندنا تولي عندنا اكس موان زان، شنو كتعطينا؟ شنو هو الاشتقاق ديال هادي؟ كدير الاشتقاق ديال هادي اللي هو دو اكس بلس ان. الوغ عندنا هنا اكس وعندنا هنا دو اكس، الوغ غادي نضربو في واحد على جوج باش تولي عندنا غير اكس. هاكاك ناقص واحد، هيا ناقص واحد. عندنا واحد على جوج في واحد، غتبقى لنا هي واحد على جوج، ولكن عندنا هنا شي واحد على جوج. الوغ شنو غادي نديرو باش التحيد؟ غادي نقصو واحد على جوج. هاكاك. الوغ شنو غادي يولي عندنا هنا؟ شحال كتساوي؟ غتولي كتساوي هي ان سور دو ديال دو اكس بلس ان موان تخوا و موان تخوا سور دو. عندنا موان دو موان ان سور دو. الوغ شنو نديرو دابايا؟ غنحاولو ان هاد اكس ناقص واحد اللي عندنا هنا نعوضوها بهاد القيمة هادي. الوغ غتولي عندنا جي كتساوي لانتيغرال ديال هادي لي ان سور دو ديال دو اكس بلس ان موان تخوا سور دو، هادشي كامل سور اكس او كاري بلس اكس بلس ان دي دو اكس. الوغ اش نديرو دابايا؟ غنحاولو اننا كيما درنا قبل دابا بشويه، درنا كنبارطاجيو لانتيغرال مع هادو. الوغ غادي نبارطاجيو لانتيغرال الاول اللي هو ان سور دو ديال دو اكس بلس ان سور اكس او كاري بلس اكس بلس ان دي دو اكس موان، هنا موان الدراري، موان عندنا تخوا سور دو، l'intégral ديال 3 sur 2 sur x au carré plus x plus 1 دي دو اكس. ابقى شنو ندير؟ نحاولو نخرجو هاد واحد على جوج، غتخرج هي واحد على جوج l'intégral ديال 2x plus 1 sur x au carré plus x plus 1 دي دو اكس موان نخرجو 3 sur 2 ديال دي دو اكس sur x au carré plus x plus 1 هاكا. ابخي شنو غادي نديرو؟ غنحاولو نحسبو كل انتيغرال بوحدو. نقدرو نسميو هذا انتيغرال، عندنا هنا جي نسميوه جي ان، وهاد الانتيغرال نسميوه جي دو كيما درنا في سميتو قبل دابا شويه. الوغ كي درنا هاد جي ان، الوغ غادي نحسبو جي ان هو الاول. بالنسبه للجي ان ديالنا نحسبو جي ان ديالنا. الوغ جي ان ديالنا شنو هو الانتيغرال ديال دو اكس ديال دو اكس بلس ان ديال دو اكس بلس ان سور اكس او كاري بلس اكس بلس ان دي دو اكس. الوغ الدراري اش غنعرفو حنايا؟ نعاودو نديرو غابيل ان اي بخيم سور ذاك فان الذكرى ستنفع المؤمنين، مالناش خاسرين حنا، هي لان ديال اي بلس سي. الوغ فهي غادي تعطينا ديريكتومون، هادي متحتاجش تفكير، هي لان ديال، وهادي قلنا الدراري الدلتا ديالها صغر من الصفر. الدلتا ديالها هادشي مكنديرو حتى تكون الدلتا ديالها صغر من الصفر. الوغ عندنا الدلتا صغر من الصفر، الوغ موجبة إشارة وإشارة عندنا إشارة هي واحد. الوغ فهي راه موجبة لين ديال إكس أو كاري بلس إكس بلس ان بلس واحد كونستانت سي. هادي البروميير. غنمشيو دابا نديرو جي دو. جي دو تيكون فيها شوية خدمة. الوغ جي دو شحال كتعطينا؟ هي دي دو اكس سور اكس او كاري بلس اكس بلس ان. اش كنديرو الدراري؟ نحاولو ان اون فوا قلت لكم تشوفو انتيغرال على هاد الشكل هذا، فاش كنفكرو في اي بريم سور اي او كاري بلس ان، كتعطينا البريميتيف ديالها هي الارغيومون طونجون ديال اي. الوغ اون فوا هي الارغيومون طونجون ديال اي. الوغ قلت لكم اون فوا تشوفوها غادي تفكرو في هاد لو تيرم هذا. الوغ ابخي شنو غادي نديرو؟ عندنا هنا اي او كاري، عندنا واحد، عندنا هنا شي او كاري بلس ان. الوغ شنو غادي نحاولو نديرو؟ اننا نبدلو لو تيرم ديال هادي، نعطوها شكل اخر. وريتكم كيفاش درت ليها اللي قلت لكم قبيله، هي اللي نوري لكم نيت دابا. عندنا اكس او كاري بلس اكس بلس ان، شنو غادي تولي كتساوي؟ غادي تولي كتساوي، هاي كنوري لكم فين درتها، فين درت هادي، ها هي هنا شتا
هادي اللي غادي نديرو، حيث ان عندنا هنا اكس او كاري بلس ان اكس، عندنا هاد بي كيعطينا واحد و سي كيعطينا واحد. الوغ فغادي نديرو تعويض مباشر، فباينة هي اكس. الوغ شنو هادي اللي عندنا هي اكس موان بلس بي سور دو او كاري بلس سي موان بي او كاري سور كاتر. الوغ شنو هو بي عندنا هنايا دراري هو ان، الوغ غتولي عندنا اكس بلس ان سور دو او كاري. شنو هو سي هو ان موان بي او كاري هو ان سور كاتر. الوغ اتيغال تولي عندنا هنايا هي اكس بلس ان سور دو او كاري، عندنا واحد ناقص واحد على ربعة هي 3 على 4، هي بلس 3 على 4. الوغ حنا حددنا التيغم ديالنا. الوغ لانتيغال كي غادي يولي تكتب، غادي يولي لانتيغال على هاد الشكل هذا اللي هو جي دو، غتولي تعطينا لانتيغال ديال دي دو اكس سور هادي اللي هي اكس بلس ان سور دو او كاري بلس 3 سور 4. الوغ الدراري باش نردوها بحال هادي شنو غادي نخليو؟ خصنا نخليو واحد هنايا، ولا بغينا نخليو واحد هنايا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولو اننا نعملو بهذا اللي هو 3 على 4. الوغ غتولي عندنا هنايا 3، غتولي عندنا هنايا دي دو اكس سور 3 على 4 عامل لي اكس زائد واحد او كاري. عندنا اكس زائد واحد على جوج او كاري سور 3 على 4 بلس ان. الوغ شنو غادي نديرو هنايا؟ غتولي عندنا هنايا لانتيغرال. غنحاولو نخرجو هاد واحد على 3، عندنا هنا واحد على 3 على 4، واحد على 3 على 4 هي 4 على 3. غنحاولو نخرجوها تولي عندنا دي دو اكس سور هذا، نحاولو تا هو نطلعوها تولي عندنا 4 عامل لي اكس بلس واحد على جوج او كاري سور 3 بلس ان. الوغ شنو غادي نديرو ابخي؟ نحاولو نجبدو ورقة أخرى. اش نديرو ابخي الدراري؟ اش نديرو هنا؟ شنو المرحلة المورا؟ نحاولو اننا نردوها اي او كاري. عندنا نحاولو اننا نردوها اي او كاري، عندنا هنا اي او كاري، نحاولو اننا نردوها اي او كاري. اش نديرو؟ غندخلو اي او كاري على هادي، نديرو لا جذر مربع نديرو او كاري. الوغ شنو غادي تولي عندنا؟ تولي عندنا كتساوي هي 4 على 3 الانتيغرال ديال دي دو اكس سور عندنا جذر مربع ديال 4 او كاري، جذر مربع ديال 4 غتولي عندنا هنايا جذر مربع ديال 4 هي جوج عامل لي اكس بلس ان سور دو او كاري جذر مربع 3 زائد واحد. الوغ كامل غادي نحاولو هنا ندخلوها في او كاري، غتولي عندنا 4 على 3 دي دو اكس، عندنا جوج على جذر مربع 3 زائد واحد. غتولي عندنا هنايا هي دي دو اكس سور هادشي كاملة او كاري، هنا راه او كاري كلشي، تولي دو عامل لي اكس بلس ان سور دو سور جذر مربع 3 كلشي او كاري بلس ان. الوغ شنو نديرو دابا؟ واش بقات لنا دابا؟ بقالنا شونجمون دو فاريابل. غنديرو ان هنايا شونجمون دو فاريابل، غنديرو ان واحد اي كتعطينا هي هادي دو عامل اكس بلس ان سور دو سور راسين دو 3. الوغ شنو غادي يولي عندنا هنا؟ غنديرو دي دو اي. شحال دي دو اي هنا الدراري؟ هي دو جذر مربع 3 دي دو اكس. الوغ شنو بقى لنا؟ حددنا الاستخراج ديال دي دو اي. الوغ دابا تبقى لنا غير التعويض، غتبقى لنا هي 4 على 3 جي دو 4 على 3 دي دو اكس على اي دي دو اكس. شنو هو دي دو اكس الدراري؟ هنا عندنا دي دو اي هي هادي. الوغ شنو غتولي عندنا دي دو اكس؟ هي المقلوب ديالها هي جذر مربع 3 على جوج. الوغ غتولي عندنا جذر مربع 3 على جوج دي دو اي سور اي او كاري بلس ان. غنحاولو نخرجو جذر مربع 3 على جوج، تولي عندنا 4 على 3 فوا جذر مربع 3 على جوج
دي دو اي سور اي او كاري بلس ان. الوغ وصلنا لداك لو تيرم اللي قلت لكم خصنا نوصلو ليه اللي هو اي بخيم على اي اللي كتعطينا الارغيومون الارك طونجون ديال اي. الوغ شنو هنايا تمشي لنا 4 مع 2 غتبقى لنا غير 2. الوغ 2 عندنا جذر مربع 3 على 3 عندنا درجة جذر مربع 3 على 3 كتساوي جذر مربع 3 على جذر مربع 3 او كاري. الوغ غتبقى لنا غير 1 على جذر مربع 3. الوغ غتبقى لنا 2 على جذر مربع 3 الانتيغرال ديال دي دو اي سور اي او كاري بلس ان اللي كتساوي هي 2 جذر مربع 3 ديال الارغيومون الارك طونجون ديال اي. حيت ان الدراري هاديك اي شنو هو بلس واحد الكونستانت سي. شنو هو اي الدراري قلنا لكم قبيله يعني هادشي كامل شحال كيعطينا هي 2 سور جذر مربع 3 ارغيومون طونجون ديال اي. شنو هو اي الدراري هو اللي قلناه قبيله قبل فاش درنا الشونجمون هو 2 عامل اكس بلس 1 سور 2 سور جذر مربع 3 بلس واحد الكونستانت سي. حنا حددناهم. دابا شنو بقى لنا غير نعوضو في هاديك اللعبه الاولى اللي درنا فين هي بقينا نعوضو في هاديك فين هي نعوضو هنايا. عندنا جي ان هو هذا فين هي جي ان هو هذا نعوضو هنايا. وعندنا جي دو هو اللي وريتكم الاخر نعوضو هنايا. صافي نحسبو داكشي ديالنا عادي كالكول بسيط. فبقى لي غير نسولكم الله لا تضيعوا ودائعه. فنشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. شنو نديرو في فيديو الاخر ان شاء الله نحاول انني ندير لكم الصوم دورايمن. فهاد البارتي ساليناها ابخي غادي نديرو فيها بزاف ديال التمارين ان شاء الله. كل بارتي غادي نديرو فيها تمارين غير نسالي الشابيتر الاول كامل جميع المحاور ديالو. غنحاول انني ندير لكم سميتو نحاول ندير لكم الصوم دورايمن اللي بقى هو الاخر. مورا غادي نخدم معكم شي 10 تمارين ان شاء الله بجد الله صافي وندوزو الشابيتر 2 ان شاء الله. فنشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله. والله يعاونكم.